مفيش عيد يعدي من غير كحك. وطالما جت سيرة الكحك ما ينفعش تعملوه غير بطريقتنا، طري ودايب ولذيذ. محدش هيعلمكم التكات دي الا احنا. جربوه وهيعجبكم جدا، بس خليكوا ماشيين ورا المقادير بالظبط وهيطلع معاكم تحفة بالطريقة دي. يلا نوريكم الطريقة بسرعة. بسرعة. ربع كوباية مية عليها معلقة سكر، ربع كوباية مية دافية. كيس الخميرة عشان الاختبار، خلاص اتعودتوا بقى المفروض. كمان تشتغل شوية كده على جنب. دقيقنا الفاخر من الاخر. احنا هنعمل 2 كيلو دقيق، معلقتين لبن بودر، رشة ملح صغيرة سنة كده بس، ريحة كحك معلقتين، حوالي 4 معالق كبار سمسم. احنا بنحب السمسم كتير، بس طبعا سمسم محمص. اديها تقليبة. ريحتها اصلا طالعة قبل ما نبدأ هنبدأ نعمل في الدقيق حفرة كده في النص، كورة حفرة. هننزل بكيلو زبدة عليه حوالي 200 جرام سمنة. هو تقريبا المكونات الجافة بننزل بقد نص كميتها بالظبط سمنة. ده المقدار المظبوط 100 للكحك. لو انتوا عايزين دايب قوي بس ده بيتكسر بقى وبيبهدل الدنيا، فانتوا حطوا زودوا زيادة مثلا 100 جرام ولا حاجة، بس احنا عايزينه ماسك نفسه يعني شوية. هو ده احسن قوام ليه وهيبقى برضو دايب وجميل. بسم الله. السمنة سخنة، مش درجة مقدوحة بس سخنة كويس يعني، سخنة جدا يعني ما تستحملوش تحطوا ايديكوا فيها قوي. بسم الله. هو ده ريحة الكحك بتاع قلبوه زي بتاع مبيضة محارة. ما هو بيعمل نفس التقليبة دي. ايه اللي جاب المحارة الكحك؟ مش الاتنين بيبقى مفرشين اسمنت في الارض وعاملين كورة وفيها مية، بس بدل الكورة فيها سمنة ودقيق، فهي صراحة يعني عليك شوية حاجات. انا رأيي اسيبني من دي. سيبك من دي، صح؟ نزل الدقيق بس. ايوه يا جماعة الحاجات دي متعتها والتلذذ كده ان نعملها بايدينا. والله حقيقي. وهنا احنا مش بنعجن، بنعمل ايه يا ماما؟ بنبس. صح؟ اهم حاجة ان ما تسيبوش ذرة دقيق مش عليها سمنة. وطريقة البس بتاخدوا شوية كده ما بين ايديكم تعملوا كده. ايوه مش عجن طبعا، بتاخدوا شوية فيهم دقيق كتير وشوية ما فيهمش. يا لهوي على اللي احنا جامينه. بسم الله ما شاء الله. الصراحة يعني لازم تستخدموا الزبدة دي بجد، لو اتعملت صح يعني 50% منه اتعمل صح. بس ان احنا غلفناه كله بالمادة الدهنية بتاعتنا، بحيث عاوزينه يبقى شبه الرملة كده بالظبط. أيوة. الرملة اللي مليانة مية. وفي نفس الوقت لو مسكناه ودوسنا كده بقى حتة واحدة. ايوه يعني بصوا مش هرمنكم من حاجة، تعليم بس ومش بس اهم حاجة ان العجينة تلم كده، شايفينها لمة وناعمة وكريمي قوي. اول ما الخميرة تجهز وتبقى بالشكل التحفة ده نقوم نازلين بقى على العجينة، نبدأ ناخد الاطراف كده وندوس. احنا مش بنعجن برضو، بنعجن لا، هو احنا بنلم وبنخلي الخميرة تتوزع على كله. هنحتاج ربع كوباية مية تاني، وبرضو نقلب نفس التقليب اللي هو من الجنب وفي النص. وبعد ما قلبناها كويس ووصلت للشكل والقوام اللي انتوا شايفينه ده، ان نعرف نشكلها بطريقة حلوة بالظبط، هنسيبها بقى 10 دقايق ترتاح. نغطيها وكمان 10 دقايق نجهز بقى الصواني كده. سيبنا العجينة ارتاحت شوية، هنبدأ نشكلها. صينيتنا تحفة. ما هي دي اللي خبزلنا كل حاجة. عنده فراغ عاطفي الواد ده. انا بحب نعمل كحكة صغنونة كده، يعني قطمة او قطمتين بالكتير. بصي قطمة ايه؟ يعني ايه قطمة ايه؟ ايوه يعني حطها في بقك مرة ماما واحدة. ماما بتجيب الكحكاية باخد منها 5. ماما انت بتعملي ايه طيب؟ مش نوريهم؟ ايوه ما انا بوريك، انا بعمل شكل بقى. احنا كل واحد يخترع يعمل الاشكال اللي هو عايزها. اشكال ايه يا ماما؟ ما فيهوش اشكال. في نعمل كورة كده، كورة صغنونة نحطها هنا كده وبدي كده. ده مستحدث، الكحك ده مستحدث بس شياكة جامد. انما الكحك بتاعنا اللي هو الكحك اللي اتربينا احنا عليه ده حطيها جنبها. ماما المزرقشة وبتاعتي الاعتيادية. لا هي بتاعتنا احنا الاعتدادية. الاعتدادية. انا بقى عشان هيست خلاص. الاعتدادية. يعني هحب اقول لكم ان انا المترجم بتاع ماما، قصدها الاعتيادية. قوليها كده. الاعتدادية. غلط برضو. الاعتدادية دي الاعتيادية. خلاص بقى ماما انا عاوز اقول لك على حاجه. ايه؟ انت عارفه انت بالكحك ده لو احنا مثلا عملنا 50 كحكايه هتقعدي ساعه. ايوه ما هو احنا بنقعد ساعه يا ابني نعمل. الكره اهي، بصي بقى الجمال. بصي الكره اهي، ادي هنا. فين اللذة؟ والله دي شكل كحكه. هما بيبوظوا الطقوس بتاعتنا يا جماعه. مش طقوس برضو، المهم نعمل بسرعه. لا مش بسرعه، بشكل جامد. الكحك ما يتعملش بسرعه يا ماما. ما هو يعني انا لما اجي دلوقتي اهرك واكل كحكايتين على بق واحد وما يهمنيش الشكل اللي بتعمليه دي، هتبقي مرتاحه. انا مبسوطه وانا بعمل كده. مبسوطه؟ ايوه خلاص يا تعملي. بصوا بقى الحشوات بقى، يعني عاوزينكم تبدعوا. بص هقول لك على حاجه،
احنا نعمل كل حشوه بشكل مميز خلاص عشان نعرف. ماشي، يبقى الشكل ده نخليه لعين جمل مثلا. ماشي. هناخد واحده مدوره، نعمل فورم كده، نحط واحده عين جمل، وكل حشوه اعملوها بشكل مختلف عشان تبقوا عارفين ده حشوه ايه وده حشوه ايه وده حشوه. وحشوه تانية الملبن. هنعمل الشكل ده الساده، الشكل ده والشكل ده عين الجمل، عين جمل. والشكل اللي من الملبن بقى نعمله ايه شكل تاني. هنخلص الكميه ونرجع لكم. قعدنا ساعتين نعمل اشكال ونسوي كده ونعمل كده بس ده طلع اجمد شكل الصراحه اللي ماما عملته الصراحه، يعني الصراحه اجمل من الشكل اللي هو الختامه ولا الطباخ. واثق من الفوز. هندخلهم على فرن درجه حراره 250 يعني اعلى حاجه في الفرن عندكم في البيت لغايه ما ياخد لون، وتبقى فرن سخنه جدا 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 قبل ما ندخله على رف اوسط لحد ما يحمر. ولا بنولع شوايه ولا بنفتح عليه كتير ولا كل ده عشان الفرن ما تبردش. نسوي ونرجع لكم. خلوا طلعناه من الفرن بعد ما خد هذه التحميره اللون الذهبي القمر. لازم اوريهم اللون الذهبي من قريب. فين التحفه؟ بص الظهر. مهم يدوقوا. ازاي بقى نخزنه؟ هنسيبه يبرد خالص خالص على الاخر، يسقع ساعتين 3 كده ولا حاجه. بعد كده نبدا نحطه في علبه ونشيله في مكان ما فيهوش سخونيه ولا سقعيه جامده. ايوه، والاهم حاجه تبقى علبه محكمه بحيث ان ما يدخلوش رطوبه ولا اي حاجه. اوعوا ترشوا عليه سكر وهو سخن. ده هيسيح طبعا هيعمل رطوبه عليه. ممكن ما ترشوش سكر خالص غير لو هنبدا ناكل دلوقتي خلاص نرش شويه سكر، غير كده تحفه. بس وريهم التفاصيل. شايفين التفاصيل؟ اعملوا شويه بالمناقيش للضيوف وبقى اعملوه باي شكل عشان تنجزوا. البصمه حلوه اللي هي البصامه بتاعتها عشان اسهل. يعني انا بحب دي لانها بتفكرني بجو لما كنا نتجمع كلنا ونعمله ونجمع الاطفال ونشوف مين يطلع احلى شكل ومين هيطلع رسمه معينه. ايام ستي وستك. نصيحة، امشوا بنفس المقادير بالملي. الحاجة الوحيدة اللي ممكن تقللوها شوية لو انتوا مش بتحبوها هي السمسم، غير كده بالملي. السمسم بيديله نكهة جميلة جدا. بس في ناس كتير بتقولك لا انا بحب سمسم قليل، خلاص قلل السمسم سنة، انما بقية المقادير بالملي. روعة. شاي بلبن دلوقتي. واهم حاجة لما تعملوه ابعتوا لنا صور في الكومنتات. سنة طيبين وعيد سعيد عليكم ودمتم سالمين.